أيتها الصديقات، أيها الأصدقاء الأعزاء، مرحبا بكم. معكم الدكتور المغازلي محمد عزام في حلقة أخرى، ومسرور بلقائكم. اليوم سنتكلم عن الشخير. يمكن أن يؤدي الشخير إلى نمط حياة خامل. قد يكون الشخير المتكرر، حتى أولئك الذين لا يعانون من قطاع النفس أثناء النوم، أقل نشاطا بدنيا أثناء النهار. تم إثبات ذلك من خلال دراسة أجراها مايكل جرانديرنز، مدير برنامج البحث حول النوم والصحة في كلية الطب بجامعة أريزونا في الولايات المتحدة الأمريكية. تم تقديم هذه النتائج في مؤتمر سليب 2022، الاجتماع السنوي السادس والثلاثون للجمعيات المهنية المرتبطة بالنوم، في 6 يونيو 2022. الأشخاص الذين يشخرون هم أيضا عرضة لانقطاع التنفس أثناء النوم. قال مايكل رانديرنز: وجدنا أن الشخير وحده يمكن أن يؤثر على الصحة، وأشار إلى أن الشخير يمكن أن يؤدي إلى المزيد من التعب والطاقة، مما قد يؤثر على كل شيء في الحالة المزاجية والتوتر، إلى كما رأينا مستوى النشاط. قام جروندنر وزملاؤه بتقييم العلاقة بين تكرار الشخير ودقائق من النشاط الخامل باستخدام بيانات مدتها 3 سنوات من المسح الوطني للصحة والتغذية. أظهرت الدراسة أن البالغين الذين يشخرون بشكل متكرر أكثر من 5 ليالي في الأسبوع يقضون حوالي 36 دقيقة إضافية يوميا في نشاط خامل، مقارنة بالآخرين الذين أبلغوا عن عدم الشخير مطلقا. بالإضافة إلى ذلك، يقضي الأشخاص المعرضون لخطر الإصابة بانقطاع التنفس أثناء النوم حوالي 54 دقيقة إضافية يوميا في حالة الخمول. توضح هذه الدراسة بوضوح أن الأشخاص الذين يعانون من الشخير والمعرضين لخطر الإصابة بانقطاع النفس النومي يكونون أكثر خمولا. وقال مالهوتيرادو من جامعة واشنطن إن هذا يمكن أن يفسر الحلقة المفرغة التي يعاني منها هؤلاء المرضى، حيث يمكن أن تؤدي السمنة إلى توقف التنفس أثناء النوم، ويمكن أن يؤدي انقطاع التنفس أثناء النوم إلى زيادة نمط الحياة المستقرة وزيادة الوزن بسبب نقص الطاقة والشعور بالتعب. وأضاف مالهوترادو إن التدخل في اضطرابات النوم وعلاجها أمر مهم لنأمل أن يجعل الناس أكثر نشاطا. أردت أن أتحدث اليوم عن إضراب نوم واحد، ألا وهو الشخير. من المعروف أن الكثير من الناس يعانون من الأرق وفرط النوم والباراسومين واضطرابات إيقاع الساعة البيولوجية. سأحجز يوما ما مقطع فيديو لكل هذه الاضطرابات. هذا ما كنت أردت أن أقوله اليوم. إذا أعجبتكم هذه الفيديو يمكنكم الاشتراك بالضغط على الجرس حتى لا تفوتكم أي فيديو. أشكركم على لقائكم، وأضرب لكم موعدا غدا بحول الله. إلى اللقاء.